السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معنا من جديد في القناة. اليوم جبت لكم حلوى بنينة زوينة بزاف، هي حلوى بالتفاح واللوز. الآن نترككم مع المقادير. بالنسبة للمقادير عندنا الجليكوز 65 غرام، ساشي وحدة من الخمارة أو 8 غرام، سكر حبيبات 130 غرام، الدقيق 155 غرام، 5 البيضات، اللوز مطحون 78 غرام، لا كريم فريش 130 غرام، زبدة مذابة 105 غرام، وثلاثة تفاحات كبار غادي نشوفوهم من بعد معنا في الوصفة. والآن ندوزو لطريقة التحضير. بالنسبة لي أنا هنا عزلت النواشف بوحديتها، السوائل بوحدها. بالنسبة لي مولف تيخلط البيض مع السكر، يخلط البيض والسكر والجليكوز، واللي بغا يدير بحال هاد الطريقة يديرها. أنا هنا خلطت السكر مع الطحين ومع البودر ومع الخميرة، كنضيفو ليهم الخميرة. كنخلطوهم مزيان، نحركوهم. من بعد كناخدو بول نفرغو فيها الجليكوز. من الأحسن الجليكوز يكون دايب، نديروه على باماغي يكون دايب. باش كيسهل علينا يتخوى، حيت هو قاصح شوية. من بعد ما كنفرغوه كنزيدو عليه البيض. هنا اللي بغا يخلي سنيدة مع النواشف واللي بغا يزيدها مع البيض هنايا يزيدها مع البيض هنا، كل واحد يدير الطريقة اللي كيرتاح فيها. كنحركو مزيان، كنخلطو مزيان البيض والجليكوز. من بعد كنبقاو نزيدو في هاديك النواشف اللي جمعناها بوحديتها، كنزيدو بشوية بشوية وكنخلطو. كل مرة كنزيدو شوية بشوية وكنخلطو مزيان. كنخلطو مزيان حتى كيتجانس لينا الخليط كامل. صافي كنفرغو الكمية كاملة وكنبقاو نخلطوها مزيان. هنا بالنسبة للي بغا يدير الفوي، حنا دابا متعودين على الفوي كنحركو بها ماشي إشكال، مكتجيناش ثقيلة. بالنسبة للي بغا يدير الطراب الكهربائي يدير الطراب الكهربائي. من بعد ما خلطناه مزيان تنزيدو عليه لا كريم فريش والزبدة، في الآخر هادو تيبقاو حتى الآخر. من بعد تنبقاو نحركوهم مزيان حتى كيدخل فيهم مزيان، كيدخل داكشي في الخليط، كيتجمع المكونات كاملة كتجمع كتدخل مزيان في بعضياتها. صافي من بعد تنجمعو تنديرو السلوفان وكندخلوه للثلاجة لتحت يرتاح تقريبا نص ساعة. من بعد كندوزو نحضرو التفاح. هنا بالنسبة للتفاح اللي بغا يخليهم خضرين هما 3 تفاحات كما قلت لكم. انا هنايا بغيت نطيبهم واحد شوية، يعني يطلع فيهم الغلية. زديت معاهم نص معلقة ديال القرفة، الماء
والقرفة والتفاح نقطعو طريفات. غير هنايا لي مورسو هنايا خصهم يكونوا غلاض شوية. بالنسبة للي بغا يقطعهم غير هكا ويضيفهم على الخليط كما تشوفوا معنا يضيفهم. اللي بغا يطيبهم يطلع فيهم غير الغالية يديرهم هكا. انا كيعجبوني هكا كتطلع فيهم الغالية كيرطابو شوية، التفاح ما كيبقاش قاصح كيولي رطب، وكتجي في ديك النسمة والبنة ديال القرفة كتجي زوينة. وهكا كيما شفتوا معنا قردنا التفاح كامل طريفات غلاض شوية ماشي رقاق، طريفات غلاض كما كتشوفوا معنا، وكنخليهم تطلع فيهم الغالية. كما كتشوفوا معنا من بعد ما طلعت الغالية على التفاح صافي كنحيدوهم من على النار. من بعد ما كنجبدو الخليط ديالنا من بعد ما ارتاح بعد نصف ساعة والتفاح ديالنا صفيناه وبرد، كنجبدوهم كناخدو واحد الطاوة وكنديرو فيها واحد القالب. بالنسبة لهاد القالب انا اختاريتو كاري باش يتقطعوا ليا مرصويات، يجيني مرصويات باش يتقطعوا ليا مرصويات. بالنسبة للي بغا ياخدو داير ياخدو داير على حساب الموجود عندك في البيت. اي مول موجود عندك كطيب فيه ممكن تستعمله. من بعد ما كنفرغو الخليط كامل في الطاوة نبقاو نسرحوه بشوي بشوي، كنسرحوه على الطاوة كاملة تقريبا بشكل متساوي، يعني ما يكونش بلاصة غليظة وبلاصة رقيقة. نحاولو يجينا مقاد يجينا بشكل متساوي على الطاوة كاملة. كما شفتو معنا. وهنا دابا كناخدو التفاح ديالنا من بعد ما برد كناخدو كنبقاو نشتوه على داك الخليط ديالنا من الفوق. نحاولو نحطوه كامل طريفات هكاك وحدة حدا وحدة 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 بشكل عشوائي ولا مستف كما بغيتي، وهكا كيجينا. دابا كندخلوه للنار الفران تقريبا على درجة حرارة 160 واحد 20 دقيقة. من بعد ما طاب لينا الكيك ديالنا او الحلوى ديالنا طاغطو بوم يا ربي عفوا غاطو او بوم، هكا نحاول نقطعو في المنتصف نعاود نقطعو عاوتاني كما شفتوني كنعبر. انا غيجوني مرصويات كبار، بالنسبه لكم نتوما اللي بغا يقطعهم هكا مرصويات كبار يقطعهم، اللي بغا يقطعهم مرصويات صغار يزيد يقطعهم عاوتاني في المنتصف.
أنا هنا غيجيوني 12 مورصو. بالنسبة لي بغا يزيد يقطعهم يقدروا يجيو حتى 24 مورصو صغار. كما كتشوفوا معنا لي مورصو ديالنا طايبين، كيجيو هكا زوينين، كيجيو بنان بزاف، وان شاء الله غتجربوهم. وانا مأكد الا جربتو هاد الوصفة بهاد الطريقة هادي ونجحت معاكم غادي تعاودوا تجربوها مرة أخرى ومرة أخرى، وغادي تعجب الوليدات مزيان، وغادي تعجب وين الدار. كلشي أشكركم عليها. راه كتجي بنينة بزاف مع فيها اللوز، واللوز ما عندناش ما جيناش هنايا غالي بزاف. بالنسبة لنا تقريبا اللوز عندنا فيه 78 غرام، تقريبا غادي تجيك 100 غرام تقريبا كتجينا ب5 دراهم. الحمد لله دابا اللوز طايح. يكون هذا هو الشكل النهائي ديالها. تاكلوها ان شاء الله بالصحة والراحة. وهنا انا نقدمها لكم بهذا الشكل هذا، وهكا كتقدموها للفطور ولا للسحور ولا الكاسكروط. وبالصحة والراحة، وإلى وصفة إن شاء الله جديدة. دمتم في رعاية الله.